السلام عليكم. اليوم غنقدم لكم واحد الكيكه سهله وزوينه بالبنان. غنعطيكم المقادير. عندنا 200 غرام د البنان، جوج البيضات، 150 ملل الزيت، 130 غرام السكر، 3 المعالق كبار د الحليب، 150 غرام الدقيق، 8 غرام د الخميره د الحلوه، 1 معلقه صغيره د القرفه، نص معلقه صغيره د السكينجبير وقرصه د الملحه. بالنسبه للكلاصاج عندنا 200 غرام الجبن ابيض، 85 غرام السكر كلاصي، معلقه كبيره د العصير الحامض، جوج بنانات للتزيين. نهرسوا البنان بالفرشيط. نخلطوا الدقيق مغربل مع الخميره والقرفه والسكينجبير. نخلطوا مزيان البيض مع البنان والزيت والسكر والحليب وشويه د الملحه. في الاخر نقصوا شويه السرعه ونزيدوا خليط الدقيق. ناخذوا القالب ندهنوه بالزبده ونرشوا الجناب ديالو بالدقيق ونفرشوا القاع ديالو بورق الطهي ونفرغوا فيه الخليط. ندخلوا الكيكه في الفران سخون على 180 درجه ونخليوها تطيب واحد 45 دقيقه. ما بين ما الكيكه تبرد نوجدوا الكلاصاج. نخلطوا الجبن مع السكر كلاصي والعصير الحامض حتى نحصلوا على لاكريم. نغطيو الوجه د الكيكه بالكلاصاج ونزينوها بالبنان مقطع مدور ووريقه النعناع. ها كيف خرجت الكيكه ديالنا. كنتمنى تجربوها، راه وصفه سهله ما كتديش بزاف الوقت. ما تنساوش تابوناو القناه باش تشوفوا لي فيديو الجايين.